المكان الأقذر والأوسخ من جزيرة إبستين، مكان تمنع فيه الإعلام والتصوير والدخول على أي شخص غريب لكي لا يعرف أحد ما يجري في داخله. إنه بستان البوهيمي، تلك المساحة المعزولة الموصوفة بأشياء لا تصدق، والتي سنربطها من البداية بملف جزيرة جيفري إبستين وملفاتها المسربة، لأن ما يقال عن البستان يبدو في سوءه وكأنه امتداد لدوائر النفوذ التي ارتبط اسمها أيضاً بملفات إبستين وبتحالفات نخبوية لا تكشف بسهولة. كلنا سمعنا عن فضائح جزيرة ليتل سان جيمس المرتبطة باسم جيفري إبستين، وعن الجرائم السادية التي تنسب إلى شبكات تستغل المال والنفوذ. لكن المخيف لا يكمن فقط في التسريبات التي خرجت من تلك الجزيرة، بل في وجود أماكن أخرى خطرة وسرية تمارس فيها أنشطة مريضة. من هذه الأماكن يأتي اسم البستان البوهيمي، أو ما يعرف لدى البعض ببوهيميان جروف في كاليفورنيا، الذي تحيط به أسوار عالية وأشجار عملاقة وحراسة مشددة، ويحظر دخول النساء إليه في فترات معينة ويمنع التصوير نهائياً. البستان البوهيمي، كما روت تقارير تحقيقية وأفلام وثائقية، مكان يجتمع فيه سنوياً نحو 2000 أو أكثر من أغنى وأقوى رجال العالم في مخيم صيفي سري. أعضاء من النخبة يأتون إليه كي يقضوا أسبوعين في عزلة تامة داخل غابة السيكويا العملاقة، حيث تقام عروض مسرحية غريبة وطقوس رمزية يلبس فيها كثيرون أزياء تشبه ملابس الكهنة القدماء أو حتى أزياء أنثوية، ويرددون صيغاً شعائرية أو اقتباسات من أساطير وكتابات قديمة. هناك تمثال بومة ضخم يعد الرمز الرسمي للمكان، ويحيط به بحيرة صغيرة تستخدم في عروض يتحدث عنها الناس من عقود. من أشهر ما نقل عن البستان أنه ناد له قوانين صارمة لا تقبل العضوية بالتقدم، بل ينبغي أن يختار المرء من قبل الأعضاء الحاليين، وأن يرسل له دعوة رسمية، وأن يخضع لعملية فحص دقيقة. العضوية للرجال فقط في قاعدة تاريخية، والضيوف يسمح بمن يوافق عليهم النظام بعد رقابة أمنية مشددة. النظام الهرمي داخل النادي يعطي من قضى 40 سنة فيه لقب الحرس القديم، ومن ثم مقعداً خاصاً ومركزاً أعلى من بقية الأعضاء. أما برنامج المخيم الصيفي فمليء بالعروض المسرحية والغنائية والمحاضرات، لكنه يتضمن أيضاً سلوكيات لافتة للانتباه: التعري طواعية، علاقات جنسية متحررة، لتبييض الفكرة التقليدية عن ناد للترويح وتحويلها إلى احتفالية لنخبة تعيش حرية كاملة من أي أعراف اجتماعية. هذا المشهد وحده يثير الشكوك، لكن المزاعم الأكثر خطورة هي ما تردده مصادر متعددة: أن ما يحدث وراء الأستار أبعد من عروض رمزية، وأن هناك ممارسة طقوس توصف بأنها وثنية، وروايات عن حلقات انحراف جنسي واختطاف وضحايا تقدم كقربان أمام رمز بني لهم. ورد في تقارير استقصائية أن أسماء شخصيات بارزة ارتقطت بتاريخ النادي، وأن لقاءات وصفها بعضهم بأنها مصانع صفقات كبرى تمت داخل الطقوس وفي السر. من بين الأسماء التي ذكرت بأشكال مختلفة في تقارير الإعلام الغربي حضور أفراد من عائلات رئاسية ووزراء سابقين وقادة صناعيين ومؤسسي شركات كبرى وأكاديميين. وقد تناولت الصحافة كذلك تقارير عن جولات خاصة أقامها قضاة أو مسؤولون رسميون برعاية رعاة ومانحين معروفين، ما دفع تناول الموضوع إلى حيز واسع من التكهنات والسجالات. التاريخ الذي يحمله هذا النادي طويل، تأسس عام 1872، ومن بين المؤسسين من كانوا فنانين وصحفيين، لكن مع الوقت امتدت دائرة الأعضاء لتشمل قوى سياسية واقتصادية. من أوائل الأعضاء الذين ارتبطت أسماؤهم بالتاريخ المبكر للنادي اسم الكاتب الشهير مارك توين، لكن مع مرور الزمن تغير طابع الاحتفال، فصار يقصده رجال المال والسلطة إضافة إلى من بقي من رموز الثقافة. ما بدأ كمجتمع فني تحول إلى مؤسسة حصرية يتم فيها تبادل النفوذ والصلات، وتعقد فيها اتصالات سرية لا تصرف علنا لأسباب أمنية وفق قائلين. ونظريات المؤامرة حول البستان لم تتوقف عند مجرد التكهن، ففي 15 يوليو من عام 2000 شهدت محاولة تسلل صحفيين لتصوير جانب من الأعمال، وقد نتج عن ذلك مواد ومشاهد أذيعت إعلامياً وأثارت ترجيحات بأن ما يجري يتجاوز العروض الرمزية إلى أداء طقسي مهيب. بعض الصحفيين وصفوا ما رأوه بأنه طقوس قديمة ممثلة، فيما قلل آخرون من الضجيج واعتبروه مجرد مهرجان للأثرياء. ومن الجدير بالذكر أن التحقيقات والقصص المرتبطة بالبستان لم تخلو من ذكر أسماء سياسية واقتصادية كبيرة عبر العقود.
أجيال من رؤساء ووزراء وقادة أعمال ذكرت أسماؤهم في بعض التقارير الصحفية حول زيارات أو مشاركات أو حضور فعاليات، ما أنتج مزيجاً من التساؤلات حول العلاقة بين النوادي السرية ومراكز صناعة القرار. وفي هذا السياق عرضت تقارير عن حضور شخصيات من الصف الأول في السياسة والاقتصاد العالميين عبر الزمن، لكن لا يعني هذا بالضرورة مشاركة في أفعال مخالفة للقانون، بيد أن الجمع بين السرية المطلقة والقدرة على التأثير يجعل من كل شيء داخلي مصدر قلق وفضول. تتناقض الروايات والشهادات، فبعض من دخلوا البستان غادروا بذكريات عن حفلات ومسرحيات، آخرون تحدثوا عن مشاهد مروعة وصرحوا بأنه جرى إحضار شباب وشابات مقابل وعود بمنح دراسية ووظائف. تصريحات عديدة تشير إلى أن الضحايا كانوا يستجلبون إلى المكان بوعد فرص أو تسهيلات، ثم يصبحون في دائرة من الخضوع والاستغلال. روايات أخرى أكثر حدة تدعي أن عمليات خطف واعتداء وتضحيات وقعت داخل محيط البستان، وأن النفوذ ضمن النادي أعاق أي تحقيقات حاسمة. طبعاً هذه اتهامات عظيمة ومرعبة، وقد أغلقت ملفات متعلقة بها لغياب أدلة قاطعة مرة بعد أخرى، لكن الشهود الذين خرجوا يتحدثون عن تجارب شخصية روت قصصاً عن اعتداءات وعمليات انتهت بمآسٍ لضحايا لا زال كثيرون منهم يطالبون بالحقيقة والعدالة. أما رمز البستان الشهير تمثال البومة فحظي بتغطية إعلامية واسعة وتحليل ثقافي وديني، فالبومة بالنسبة لبعض الثقافات هي رمز الحكمة والمعرفة، بينما ربطها آخرون بأساطير قديمة عن آلهة كنعانية وفينيقية قيل إن عبادتها تناولت قصصاً منسوبة للتضحية. تناولت تقارير إن كلمة ملخ أو ملخ المرتبطة بالأسطورة القديمة استدلت بها السرديات حول طقوس مريبة، لكن المؤرخين الأهليين يصرون على فصل الأسطورة عن الأدلة. إذن هناك فصل واضح بين ما هو موثق تاريخياً وما ألصق به لاحقاً من شائعات وتفسيرات مثيرة. لا تخلو هذه القصص من خيالات ومبالغات، لكن تواصل التحقيقات وظهور شهادات متكررة جعل من واجب الصحافة الاستقصائية أن تسلم المواد المتاحة إلى جهات رسمية متى ما توافرت أدلة كافية لمتابعة قضايا جنائية. حتى الآن الكثير مما يقال عن البستان يظل في منطقة رمادية بين الحقيقة والريبة، وبين حرية التجمع والنشاط، وبين تجاوزات إن برزت فستكون جرائم يعاقب عليها القانون. أكرر، الحكم النهائي يبقى للمحاكم وللتحقيقات. ما نعرضه هنا هو تجميع ما تداولته وسائل الإعلام والتحقيقات الاستقصائية، ولم يحكم هنا على أي أحد بالتواطؤ الجنائي لمجرد ورود اسمه في قوائم الضيوف أو في ملفات غير كاملة. في ختام هذا العرض يبقى سؤال يفرض نفسه بقوة: هل البستان البوهيمي مجرد ناد للترفيه بين نخبة تختار السرية كقيمة خاصة، أم أنه واجهة لأنشطة أشد سواداً؟ وهل تشكل هذه المساحات المغلقة جزءاً من منظومة أوسع تترجم النفوذ إلى استثناء عن المساءلة؟ نترك لكم الحكم، ونعدكم بمتابعة أي جديد وثائقي يظهر لاحقاً، لأن قضايا النخبة والسرية لا تنتهي عند العرض الأول، بل تتعداها إلى تحقيقات تراكمية قد تكشف في وقت لاحق ما هو أقل غموضاً أو أكثر إثارة للرعب. قناة صدى الحكاية تشكركم على المشاهدة.